السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم تكونون بخير. اليوم راح نسوي review عن معصرة الفواكه الحلوة المرتبة هاي. طبعا تشوفون شكلها شقد حلوة ومرتبة. هاي الماركة اسبانية، طبعا بها ضمان حقيقي مدة سنة من تاريخ الشراء، تاخذوها من ست البيت للأجهزة الألمانية. طبعا كل عناوينهم وال page مالتهم راح اخليكم اياه بصندوق الوصف. اليوم راح نسوي عصير عنب وبرتقال، وهنا هم عندنا عنب نوع ثاني، وهنا راح نعصر الطماطة. انتم تعرفون انه الطماطة هي نوع من انواع الفواكه، وانه هي ممكن تنشرب عصير. المعصارة تجيكم وياها فرشة للتنظيف، وتجيكم وياها هاي الأداة حتى ندخل الفواكه هنا، وتجينا وياها هنا هاي اثنين الدولكات، وحدة راح تكون تعزل البثل، وحدة راح تطلع لنا العصير. فتعالوا هسه نجربها اني وياكم هاي الماركة الحلوة. أول شي راح نبدي به هو عصير العنب. هنا العنب خليناه، ومثل ما تشوفون أنا بعدني ما مستعملته. أريد أشوفكم الصوت مالها هم شلونه. نشغل ونقول بسم الله. هاي أنا ترستها، شوفوا بدأ العصير. هنا يطلع عندنا العصير، ومن هاي الجهة يبدي يطلع عندنا البثل. دا تشوفون الصوت مالها مو كلش عالي، بالعكس يعني مناسب وعادي، واحد يعني نايم ومشغلينه انتو، لان الصوت ما راح يكون مزعج حيل. مثل ما تشوفون بدا العصير يطلع، بعدنا منازل العنب كله، لان اكو هنا اني خليت وهاي دا ينزل هسه بدا. باع البثل شلون بدا يطلع. راح اجربها بعصير البرتقال. طبعا تعرفون احنا العراقيين كلش نحب البرتقال. راح نقول بسم الله. بدي يعصر ما شاء الله. شوفوا راح نخلي العنب الاخضر حتى نشوف العصير مالته. نشغلها من هنا. العصير هنا. هاي العصاير اللي سويناها برتقال وعنب اسود والطماطة والعنب الاخضر. شوفوا بنات البثل، وحتى يعني هالقد هسه من عفته كملت العصاير ماكو مي، ما صار لي جوا، لان كلش ناشف، يعني ما تبقى بعد بي اي مي نهائيا، العصير كله يطلع هنا. هاي المعصره مالت الفواكه ماركة فيس اسبانية، بها ضمان مده سنة من تاريخ الشراء، يعني يوم اللي تشتروها راح ينكتب لكم ضمان وينطيكم ورقة بالضمان مالتها، تاخذوها من ست البيت للاجهزة الالمانية. عنوان الشركة مالتهم بغداد، شارع الظلال، قرب تقاطع المعارض، وراح اخلي لكم بصندوق الوصف العنوان مال القناة مالتهم على اليوتيوب والانستغرام والفيس، تقدرون تتواصلون وياهم، وارقام التليفون هم عندهم توصيل لكل المحافظات. ومثل ما قلت لكم الاسعار اللي تلقوها هنا ما راح تلقوها بغير page نهائيا. لهنا يخلص الفيديو، اذا عجبكم خلوا like واشتراك للقناة وتعليق حلو من عندكم. مع السلامة.